بس وش أخباركم؟ وياكم حسن زاك فيديو جديد. اليوم شباب مطبخنا نحل. هاي خلية النحل تلقاها إلا بهذا البويم، ولازم منطقة مفتوحة بها ورود. هاي النحلاية من هسه نكتب نحلة طلعنا سبون بي. هذا النحل شباب، وتشوفون هاي بس تروح على الهاي هاي توقع هيك فشي شكلها مختلف. ما راح تدخل الخلية وتسوي لنا عسل. هوني كوم وهوني بوتل. عشان ترى شلون تاخذوهن من الخلية. تطلع هاي طلع عسل. شو تجيب؟ ماشي جلاس بوتل شيلز. هسه لما يصير عسل هاي طلعت تسوي لا راسة هيك تاخذ عسل. اول شي جيب يمين كم فاير، جيب كم فاير حطها جوا الخلية. لمن هاي هذا يمثل هاي الشجر نجيب بس نطلع النحل منه ونشده. هسه لما نطلع العسل مو راسة هيك تحطه بالبوتل او تقصه بالشيز. لما تقصه هني كم يطلع وبالبوتل هني بوتل. لا تستعجل، حط كم فاير جوا وحط واخذ العسل ما يهاجموك النحل. حتى لما نسوي بالشيز قاعد شو يسوون هنا. هذا منطقة سووها على الورد، هم يحبون كل أنواع الورد. هذا النوع هذا النوع وهذا النوع، كل أنواع الورد لا يعرفون ولا نوع وراهم. لا مو هذا، كل أنواع. شوفوا يحبون كل هاي الأنواع، يحبون كل هاي أنواع كل الورود، مو بس هذين، الباقيات يحبوهن. هسه نجي على الهني بلوك. هاي الهني بلوك نفس السلايم بوكس بس سلايم بلوك بس عكسها. سلايم بلوك لما تقمز يقمزك، بس الهني بلوك ما يخليك تقمز. الطريقة الوحيدة اللي هي تقدر تقمز شو تسوي؟ تدوس مرتين على السرعة وتقمز. هسه مثلا إذا حفرنا هيك حفرة، قول مثلا هيك هاي الحفرة، مثل هاي الحفرة هيك حفر الحفرة. لما تحفر الحفرة هاي مثلا واحدة من مقلبك، تجيب هاني بلوك هيك تجي تتسك بيها. لا مو هيك، مهم عرفتوا. هيك تجي عليها هيك تحط راسك نفس اللي قدام وكمل. شوفوا هاي باختصار مثل المقلب، بس انت نجيت من المقلب بسبب الهاني بلوك.
كيف تعرفون الفاير وورك بس تحطها هيك مثلا هنا، هي باتجاه عمودي بس هيك تروح لي فوق. هسه لا صارت باتجاه افقي ما حطيت. هسه ما حطيت، شوفوا هي اشتغلي، هاي شوفوا بيو بيو. هاي حتى الاشياء كل ما توقع اي شي يظل يفتر، مو كان انه ما يفتر. هاني بلوك، هاني بوتل. شوفوا هسه هاي قامت شو تسوي، شوفوا ظهرها حاش يصير، حيتغير يصير بيه ابيض. شوفوا شلون تغير فجأة. ها هسه حتى الجو سوى عسل يمكن، ايه سوى عسل. هو جيم نسوي زيرو نسيت شي. هني بطل. طبعا اذا انت ناقص الهنجر مالتك مثلا 3 قلوب او 4 قلوب، 4 قلوب و3 يا 4 قلوب لازم ياخذ منك بطلين. شوف هسه جيت اوقع بس حجة مع نفسي وارجع لكم. صار انا 4 قلوب. شوف يا شباب اذا شربنا لنا وحدة، شوفي سوينا وحدة. شوف الثانية، حتى لو انت مو جوعان تقدر، مثل الماي. شوفوا العسل الصار استوى والله، بس طلعت النحلة وخرت كل العسل منها. هسه مثلا اذا اخذت ما هجموا علي عافوني وشردوا. شوفوا هاي فائدة الكام فاير. وهم هاي وجه توقع بالهاي فلانتات ستيت الشغلة هم ما هاي يسوون. صح اكو خلية الثانية للنحل، هي هاي مدري اسمها، هي هاي هم تعتبر هم خلية ومصنع. تقدر تسوي هيك مصنع بس يصير اكو عسل تطب بيها النحلة. بس هيك شو تسوي هيك، نجيب لبر اسويها شو تجيب هيك تسوي هيك وهيك، هيك وهيك. اكو هم اسويها. سوي هيك ما في شان اسويها. بس المهم هيك حسويها، راح اسويها هيك هيك. واذا اكو عسل بهاي تسوي، تحط هنا بطل او شيلز وتسوي هيك هيك يطلع لك هاي، طلع لك لون. انت مثلا مو حطيت بطل او شيرز، اذا حطيت شيرز حيعطيك هاي هونيكوم مدري شنو، اي هاي هونيكوم. هوني بلوك شنو ما ادري شو اسمها. خاصة هاي البلوكة اذا حطيت 4 من هونيكوم حتطلع لك هاي البلوكة. هسه هاي الخلية هي تنصنع، مو ما تنصنع. تجيب بس خشب كرافتنج تيبل، هاي كرافتنج تيبل. شو تسوي 3 هاي ناخذ هذا
ترى أنا ألعب بتلفون مو محاسب. أصنع لك وحدة. شوفوا يا شباب، تقدر تسوي لك مزرعة كاملة. تقريبا هذا كل شيء. جفت شي 1.16 الثانية 1.16. هاي تريد تدخل. شوفوا دخلت. حسوا عسل فيها. حقص بالفيديو حد ما يطلع العسل وتشوفون. شباب لاحظت ان بهاي الخلية يطبون بس نحلتين، فانا بهذيك الخلية يطبون بس 3 نحلات. بقية النحل حاولوا يطبون. هاي بعد جبت لها 6 غازين. يا شباب طبوا 3، يعني معناها هالشي 5. يا شباب هذول 3 طلعوا لان كان نسوا انه ما عندهم هاي الورة ظهرها مصير ابيض. يا شباب افتهمت، اذا طلعوا معناها انهم خلصوا هذا الورة ظهرهم الابيض. اقول ايش قاعد يطلعون، لان هاي الخلية ما ادري ايش بيها، يعني مو بسرعة يطلع هاي وياي العسل على خلاف هذيك. طبعا معلومة يا شباب، تقدر تسوي بس حطيت وردة تقدر تزودهم. بس حطيت كليك يمين هتطلع متهمك بي صغيرة. يلا كبر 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 كبر. حطوا يا شباب مع العلم اللي تاخذ هاي الخلية لازم يكون عندك بيكاكس سلكتات. وقلكم يا شباب لا تستعملون هذيك الخلية. اي طلع العسل. شوفوا طلع. هسه شو تسوي؟ طلع هانيكم. فبس شباب، وهذا وصلنا لنهاية الفيديو. كان عجبكم لا تنسوا تضغطون لايك وتشتركوا بالقناة إذا ما اشتركتوا. بس مع السلامة، باي باي.